ساعة سايقنا بس سيارتك بعدها فارقه، شوكت راح تغبط؟ الله. السلام عليكم. احسك ضايج. عندي مشكلة. شنو مشكلتك؟ عندي محاضرة، موبايلي خلص شحن. مو عندك power؟ هم خلصت شحن. حتى ال power خلص شحن؟ خلصت شحن. ماكو مشكله. شلون؟ انطيني الكيبل. هذا راح شكله هنا. زم لي تليفونك. هاي شلون؟ بطاريته 6000 ملي امبير وسرعة الشحن مالته 90 واط، وبيه خاصية اقدر اشحن تليفونك. بعد ما شفت الحر بالكوستر، قررت اني واصدقائي راسا نطلع للمدينة المائيه، واخذت هذا الجهاز وياي، ويجي معيار IP 68 69، فقررت انه اني اجربه تحت المي. فبصراحة طلع هو مقاوم من المي ومقاوم من الغبار ومقاوم من الصدمات، فقررنا ناخذ بصورة جماعيه. احلى شيء بالكاميرا الامامية هي مالته تجي wide. من اليوم ما راح تفوتك ولا لقطة اذا انت عندك هذا الجهاز، ما بي ولا غلطه. اذا انت من عشاق الالعاب، هذا الجهاز كلش راح يفيدك، لان يجي بالشاشة نوع AMOLED 120 هرتز، ومو بس هيك، يجي بمعالج Snapdragon 8 انويه. تخيل وياي ال RAM اللي يجي بهذا الجهاز 12 جيجا داخلي و12 جيجا خارجي. الذاكرة اللي تجي بهذا الجهاز 512 256، تبقى حسب اختيارك انت. ومو بس هذا، هو يجي مقاوم للصدمات، اكيد تقدر تفلش بيه حتى البلياردو. ها، جاهزين نبدي؟ عيني استاذ راد، احنا جاهزين بس عندنا مشكلة صغيرة. شنو هي المشكله؟ ناسين ال memory. يا معود، ما عندك مشكله، ما دام عندك فيفو كل هاي المشاكل تنحل. استاذ راد، عيني ماكو مقارنة ما بين الموبايل والكاميرا. لا حبيبي، العدسة اللي موجودة بكاميرتك واللي موجودة بكاميرتي اثنيناتن من شركة زايس. انطينا يا استاذ راد. هو يجي بكاميرتين خلفيه، كل كاميرا هي 50 ميجا بكسل. الكاميرا الامامية مالته نفس الشيء تكون 50 ميجا. والاحلى من هذا، اذا انت تريد تاخذ لقطات بالبورتريه، اللقطات كلش حلوه. واذا تصويرك ليلي، هذا الجهاز كلش راح يخدمك، لان راح ينطيك الوان حقيقية والوان كلش حلوة انت تصور بيها بالليل. والاضاءة الفلاش هي تكون حارة بارده، وبنفس الوقت انت تقدر تتحكم بها اذا تريدها باردة او تريدها حاره. ويا فيفو ما عندك مشكله، V 50 اكيد جهاز عالمي، وبصراحة المواصفات اللي موجودة به عالميه. ويا فيفو ما عندك مشكله.